أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا لا أعبد ما تعبدون قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا لكم دينكم ولي